عودة إليكم مشاهدينا الكرام. أكيد مع هذا الشتاء والبرد والثلج الحديث راح يكون على الكهرباء والغاز. راح نتحدثوا على القاتل الصامت أو ما يعرف بالاختناقات بالغاز. كذلك راح نتحدثوا على ديون شركة سونالغاز لدى المواطنين وكذلك لدى المؤسسات والهيئات الإدارية العمومية. راح نتحدث كذلك على العديد من المواضيع. الانقطاعات، هل كانت هناك انقطاعات خلال هذه العاصفة الثلجية التي ضربت الجزائر خلال الأيام القليلة الماضية؟ كل هذا راح نتحدث مع المسؤول الأول على التوزيع بشركة سونالغاز، سيد مجبر، مدير التوزيع لشركة سونالغاز، في فقرة الضيف. صباح الخير سي مجبر. اسقاسم قاس. صباح الخير. اسقوسم جاز ثاني ميرث اسقوسم جاز كل اكدود الجزائر اسقوسم جاز ثمرتنا ان شاء الله. هذا اسقوسات ديونا الخير ديونا الرباح ان شاء الله. سي مجبر، راح نبدا معك بموضوع هام يتعلق بالانقطاعات في الكهرباء والغاز. اكيد ان الجزائر شهدت خلال الايام القليله الماضيه، شفنا عاصفه ثلجيه وامطار وبرد. هل ربما سجلتوا بعض الانقطاع او عدد من الانقطاعات فيما يخص الكهرباء في الولايات الجزائريه؟ اكيد هذا الكلام اذا قلنا سجلنا راح يشوفونا كل مواطنين تاع الولايات. شكرا. اظن المواطنين يشهدون على ذلك. لم تكن هناك عطابات تستطيع ان تذكر. هناك بعض انقطاعات لكن محدده في الوقت في الانترفونسيون. العاصفة كانت قوية. نعم. ولم نسجل أعطاب يعني نستطيع أن نذكرها هكذا، يعني أعطاب كبيرة روماركابل. كان عطب واحد في ضواحي سطيف، لكن الانترفونسيون كانت في نهارها. وكان عطب تاع الغاز في تيزي وزو تاني جاء على حوالي 5 مساء، والريتابليسمون جاء على الساعة 22 هكذاك. كل المواطنين مزودين بالغاز والكهرباء والحمد لله. الحمد لله. سي مجبر، لكن نعم لو فضل. تسمح، لكن هذا راجع إلى أشياء. راجع أولا إلى الاستثمارات التي خصصت لهذا في هذا النطاق، حيث من 2012 حتى اليوم أكثر من 17,000 محول كهربائي وضع في حيز الخدمة، وأكثر من 23,000 كيلومتر من الشبكة الكهربائية وضع في الخدمة. كما أيضا في الغاز 11 باسورس. نعم. وضعوا في الخدمة إلى زيادة إلى des postes de distribution publique. Le programme donc était un programme consistant. كونجوغي يزيد إلى هذا البرنامج برنامج الصيانة السنوي لكل الشبكات الذي في الشبكات التي هي في حوز الخدمة. نعم. سي مجبر، هذا الكلام يدينا الحديث على شيء آخر. هل ربما توقع أرصاد الأحوال الجوية أنه راح يكون هناك ربما استمرار للتقلبات الجوية خلال الأيام القليلة القادمة؟ هل راكم واجدين، يعني ربما هل مش راح نشوفوا انقطاعات للكهرباء والغاز، خاصة أنه نحن بحاجة كبيرة؟ أنا شفت واحد المنشور في الفيسبوك يقول لك التريسيتي ما قطعوهاش في الصيف وقطعوها لنا في الشتاء. هل راح تكون هذا ربما راكم واجدين باش ما يكونوش انقطاعات؟ انا راح نتكلموا مع المواطنين، يعني ربما يحاسبونا داكور. على بالك في كل حاله نعم هناك استجواب لوضع بلوتو اون مي اون بلاس ان سيستيم دانترفونسيون. Le système d'intervention concerne l'ensemble des unités à l'échelle nationale. يكون يوم عيد أو يكون حالة طوارئ حسب suivant le changement climatique. Il y a toujours un dispositif qui est mis en place.
نقول بأن انقطاع الكهرباء لا يكون، هذا سأكذب على الناس. سي ان سيستم، ان سيستم هناك قطاعات راح يعاودوا الى فايب. الانقطاعات تكون كيفاه؟ كاين انواع تاع الانقطاعات. كاين الانقطاعات المبرمجه، مبرمجه لان هناك اشغال صيانه واشغال ربط منشآت جديده. وكاين انقطاعات غير مبرمجه، سي دي انسيدون. هذاك هناك نوعين ايضا. هناك نوع سي لي انسيدون كوزي بار تيار، واحد يجي هكذا في المدينه ويحفر بدون ترخيص، بدون ان نكون موجودين في عين المكان، ويتوشي الكوابل، تكون هناك انقطاع. هناك انقطاعات، il y a les agressions d'ouvrage. Il y a des ouvrages qui sont agressés. Alors que normalement, ils sont protégés par l'arrêté interministériel. Il y a des servitudes. كي يكون الخيط امام بنيان ويكون الريح والخيط يضرب. جوستومون سي مجبر راح تديني لهذا الموضوع. من ذاك نشوفوا رانا نمشيو حتى نلقاو ربما في بعض الاحياء ولا يعني الشبكه تاع الخيوط تاع التريسيتي ربما حتى يعني هي خطر في نفس الوقت، في وقت اخر هي ربما حتى من الناحيه الجماليه ربما ما عندها حتى معنى يعني. La construction des ouvrages énergétiques, elle répond à des impératifs. Les impératifs هادو واش هما؟ القانون والتقني. اثنين، القانون والتقني. الاثنين les deux consentent un troisième impératif qui est la sécurité. Quand un ouvrage est bien construit, المنشأة مبنية على ما يرام، ثم يأتي واحد ويبني تحتها ولا يبني sans respect des normes de distance de garde et de sécurité. حنايا نديروا خدمتنا، نوعيو الناس، نديروا ديبو دو بلانت، on fait une étude de déplacement. Normalement, les études de déplacement, c'est à éviter. Quand on a un couloir de servitude, c'est un couloir de servitude. يجي واحد يبني لك في وسط الطريق، يا هل ترى وغادي يدير خيط لا يا هل ترى نديبلاسيو الطريقه هذيك ولا نحيو الدار هذيك. كاين يبني ميم في داخل البوطو. هناك قوانين لازم يلتزم بها كل مواطن. وفيما يخص ربما ربط الكهرباء بطرق غير شرعيه، راكم مسجلين حالات كثيره يعني يسرقوا من البوطوات، هكذا نقولوا احنا. سرقه الكهرباء هي سيتان ديلي، هي جنحه. ونحن عندنا دي بريغاد انستالي ان بو بارتو qui sont en train de dénoncer ces manières aléatoires et délictuelles de s'alimenter en électricité. نكملوا الجزء الاول هذا بربما سؤال حول ديون شركه سونالغاز لدى المواطنين وكذلك لدى الادارات العموميه، باش نروح الجزء الثاني الى الموضوع هام جدا يخص بالاختناقات اللي رانا نشوفوهم والوفيات اللي رانا نشوفوهم ويزدادوا كل يوم بسبب الاختناق بالغاز. سي مجبر الديون تاع سونالغاز لدى المواطنين هل راهي ترتفع، راهي مستقبل، راهي ديون الشركه الجزائريه لتوزيع الكهرباء والغاز هي ديون نقدروا نقولوا الان في الاونه الحاليه ما نقدروش نعطيو الديون بدقه لاننا مازال ما درناش حوصله العام 2018 لكن في اواخر شهر نوفمبر كانت حوالي 70 مليار دينار، وتكون اقل ان شاء الله في اواخر ديسمبر 2018. نعم. وفيما يخص الديون هذه هي موزعه على المواطنين وكذلك الادارات العموميه، ربما شكون اللي راهو اكثر؟ هي اون باريتي كيف راهم حوالي 43 44% من كل واحد. ماشي يخلصوا بين زوج، ماشي ما راهوش يخلصوا بين زوج، لا كاين اللي يخلصوا، كاين عبالك الفاتوره عندها المواطن كي ما يخلص تقطعوها له، بصح الشركات العموميه القانون يطبق على الجميع.
عم يخلصوكم البلديات؟ لانه كاين اعتقد انه وكاين. الوزير الاول كان اصدر تعليمه صدر وكذلك تعليمات باش يخلصوكم. باش باش يخلصوكم؟ سي كاين بلديات تخلص، وكاين عبالك مع البلديات لازم صفقات ولازم سي فرونس باش تديو دراهمكم. با فريمون، مي كاين بلديات وبلديات. معليش الكرام، سي مجبر مدير توزيع بشركه سوناغاز. سي مجبر، راح نروح معك الى الموضوع اللي تكلمنا عليه وقلنا باللي هو ربما موضوع الساعه، وهو الاختناق بالغاز اللي رانا نشوفه كل يوم وفيات جدد لدى عائلات كلها راهي تباد بسبب هذا المشكل. انتم وين راكم تشوفوا البروبليم؟ اسكو المشكل هو في ربط الغاز ولا ربط هذه الشبكات، ولا اين هو اكزاكتومون المشكله؟ وفي المدفئات اللي رانا نجيبوهم من الخارج؟ لازم دابور المشاهد الكريم لازم نحيو لا كونفوزيون هذه. الاختناق لا يكون بالغاز الطبيعي، يكون بالمونوكسيد دو كربون، اي الغاز المستهلك. نعم. هذه سي اون نيونس دو تاي. واولا اسمحوا لي اترحم على اخواننا في ميلا الثلاثه الذين توفوا امس في ميلا. سي فريك سي ان درام، سي ان درام. وهذا هذا لازم توعيه، لازم توعيه كل السكان وليس الزبائن فقط، كل السكان في الجزائر. هذه التوعيه نحن كشركه توزيع الكهرباء والغاز في كل عام on lance des campagnes de sensibilisation. العام هذا la campagne de sensibilisation a été lancée par معالي الوزير وزير الطاقة في 14/11 في 4 نوفمبر من العام. لي كومبان سونسيبيليزاسيون حنايا نروحوا المدارس، نروحوا في الساحات العمومية مع أصدقائنا الحماية المدنية. On fait des spots publicitaires un peu partout. On fait de l'animation في les agences commerciales تاعنا. On a dans chaque agence عندنا في كل وكالة تجارية عندنا مستشارين à la disposition des clients باش يفهموهم كيفاه يكون استغلال أو استهلاك الغاز الطبيعي. صحيح أن الغاز مونوكسيد الكربون غاز ليس عنده رائحة، ما نشموش وما نسمعولوش، هو غاز مميت. من أين يأتي؟ الآن من أين يأتي؟ يأتي من la mauvaise combustion et la mauvaise utilisation de certains appareils et l'utilisation de certains appareils، بعض الأجهزة الإلكترومنزلية الغير مشروعة، غير شرعية، qui ne sont pas conformes. ثانيا نرى بأن عند وضع في حيز الخدمة الغاز الطبيعي نحن لا نضعه هكذا عفوائيا أو عشوائيا، عفويا أو عشوائيا. نعم. On surveille un petit peu, on regarde les installations intérieures، نشوفوا الانستالاسيون تاع داخل المنزل ونشوفوا لي زايراسيون. لكن عندما نخرجوا حنايا من الدار ونديروا له الغاز عام ولا 6 شهور من بعد ولا عامين من بعد، نلقى مول الدار يدير دي ترانسفورماسيون ويغلق كلش. كي يغلق كلش ما كانش هناك تهوية في المنزل. كي ما تكونش تهوية في المنزل، غاز مونوكسيد الكربون يتسرب من الأنابيب المثقوبة والأنابيب القديمة، خاصة في فصل الشتاء. فكل عائلة elle va inhaler donc du CO2 et quand on inhale le CO2 ça devient du monoxyde de carbone et à ce moment-là c'est une fatalité. نعم. حبيت نسقسيك انا برك، هل ربما انتم كشركة سونالغاز او كجهة ربما مشاركين ربما في الانستالاسيون تاع هذا المدافئ، ولا هل عندكم ربما معايير تاخذوها باش تشوفوا هل هذه المدفئات هذوما ربما تراقبوا هذه المدفئات يجوز ماشي خطر ماهوش ربما يستوردوه؟ لا نحن نديروا الانستالاسيون، نحن لا نشوفوا الانستالاسيون انتيريور ونشوفوا لايراسيون. عبالك ما
ما كانش وضع للكونتور تاع الغاز للزبون الجديد بدون مراقبه لي انستالاسيون انتيريور اي لي زايراسيون في الدار. اما الالات او الاجهزه الالكترومنزليه فهذا il me semble que c'est un autre domaine parce qu'il s'agit beaucoup plus de commerce, il s'agit beaucoup plus de surveillance des commerçants qui sont en train de vendre un matériel qui n'est pas conforme à l'utilisation. نعم. Donc يخرج مي احنا نديروا التوعيه نقولوا للناس لازم يشوفوا ما يشوفوش السمه تاع المدفأة لكن يشوفوا نوعيه المدفأة. نعم. وثانيا لازم كل ما يقترب فصل الشتاء لازم كل الانستالاسيون يروح يجيب واحد يعرف الميتي هذاك ويروح يشوف الانستالاسيون هل ترى الانستالاسيون هذيك elle répond toujours aux normes, elle est toujours fiable ou là c'est une installation qu'il va falloir reprendre à ce moment-là il va prendre des dispositions idoines. سي مجبر نروح معك سؤال اخير هو هل ربما ربطكم بشبكة الكهرباء وكذلك الغاز أو ربما نسبة تاع الربط على المستوى الوطني؟ احنا نشوفوا ربما في تقارير عبر التلفزيون النهار انه كاين عائلات يسكنوا في الجبال وعائلات يسكنوا في مناطق ما عندهم لا غاز لا تريسيتي. هل نقدروا نعرفوا ربما نسبة الربط هذه وين يلحقها حتى الآن؟ بلادنا شاسعة والحمد لله. عندنا أكثر من 9 ملايين و100 زبون في الكهرباء وأكثر من 500 ملايين و500 في الغاز. ما يعطينا أكثر من 99% في الكهرباء une couverture de 99% en électricité و 60% بالغاز وهذا شيء عظيم. لو نعطي حوصلة برك في سنة 2018 زدنا ب 368,298 زبون في الكهرباء وفي الغاز 316,572. يوجد بلدان نامية لم تصل إلى هذه النسبة خاصة في الغاز الطبيعي. نعم. ومازال كل عام نزيدوا حوالي 40% ربما 40% راهو شيء كثير ثاني اللي ماشي يعني ما عندهمش الغاز. عبالك الغاز هناك كان برنامج ثري في العشرية الأخيرة ورانا on est toujours en train de continuer à raccorder. Mais quand on voit des ولايات كي نشوفوا ولايات كانوا في 11% وصلوا 80% هذا إنجاز عظيم وعظيم جدا. أكيد إن شاء الله كل الجزائريين ربما يدخلهم الدفا ويدخلهم في خاصة في هذه الأيام الباردة وهذه الأيام الثلجة خاصة إنه شفنا ناس كذلك ربما يغيظوا يعني ربما تشوف عائلات نتايا بدون مدفأة أو بدون غاز. هذه حاجة لازم كذلك سلطات تتسرع باش تراعي هؤلاء العائلات. شكرا لك سيد نجبر على كل التوضيحات والإيضاحات اللي بديتم. من عندك كلمة أخيرة حبيت تقولها؟ نعم كما بدأت سابقا قلت أسقوسم غاز يعرف أن الجزائر كل سنة والجزائر بخير وأشكركم على هذه الاستضافة. لا فوسي مجبر شكرا لك أنت على التوضيحات والإيضاحات والأرقام اللي منحتهم لنا اليوم. نتمنى إن شاء الله نستضيفوك مرة أخرى إن شاء الله. مشاهدينا الكرام في الأخير ما بقى لي إلا نقول لكم أدام الله عز الجزائر حفظ أمنها وسترى شعبها إلى الغد إن شاء الله.